ما نخلص عمو، ما نخلص. هذا البحر البشري اجا للتحرير يساند اخوته، مو عراقي ما يجي للتحرير.